اذا قلنا بان هذه تتوفر في نهاية أو قبل الانقسام على كمية Q زائد Q. نريد أن نعرف كيف تقسم هذه الخلية هذه الكمية بين الخليتين البنتين. الخلية الأم قلنا بأنها ستعطي لكل خلية بنت كمية Q، ولكن كيف سيتم تقسيم هذه الكمية القديمة والكمية الجديدة؟ إذا هنا ستقوم الخلية بطريقة ذكية أو جد ذكية لتضمن خاصية مهمة جدا يتميز بها الانقسام الخلوي غير المباشر، وهي أنه انقسام محافظ. إذن هذه الطريقة تتمثل فيما يلي. إذا لاحظوا معي أنه الخلية الأم تتوفر على جزيئة ADN. سنعطي مثال جزء من ADN، A ترتبط مع T، و C ترتبط مع G، G ترتبط مع C، و T ترتبط مع A. إذا خلال المضاعفة ستعمل هذه الخلية على إنتاج نفس الكمية التي كانت موجودة. إذا كانت تحتوي هذه الخلية على سلسلتين، فسيتم إنتاج سلسلتين جديدتين بحيث تفترق السلسلتين القديمتين، A تفترق عن T، C تفترق عن G، G تفترق عن C، و T تفترق عن A. فيتم بناء سلسلتين جديدتين بحيث ترتبط كل سلسلة جديدة بسلسلة قديمة، A، G، C و A، A، C، G و T. إذن هنا تصبح لدينا أربع سلاسل من ADN فيهم جوج سلسلتين جديدتين منتجتين وسلسلتين قديمتين، فتتحول بذلك الكمية من Q إلى Q زائد Q، يعني 2 Q. إذا هنا لاحظوا معي بأن هنا كانت لدينا جزيئة واحدة أم من ADN، هنا أصبحت لدينا جزيئتين بنتين من ADN. هذه الملاحظة الأولى. الملاحظة الكيفية الثانية من حيث كيف، لاحظوا بأن أصبحت لدي جزيئتين من ADN، جزيئة بنت تتكون من سلسلتين وجزيئة بنت من ADN. الملاحظ في هاتين الجزيئتين أن كل منهما تتوفر على سلسلة قديمة وسلسلة جديدة. سلسلة جديدة وسلسلة قديمة، فنقول أن كل جزيئة ADN بنت اكتسبت من الأم، من جزيئة ADN الأم، على سلسلة قديمة وسلسلة جديدة، يعني أخذت نصف ADN قديم، سلسلة قديمة، وأخذت نصف ADN جديد. لذلك نقول أن هذه الطريقة فهي طريقة مضاعفة ADN بطريقة نصف محافظة. بهذه الطريقة ستضمن هذه الخلية الأم أن تكتسب كل خلية بنت جزيئة ADN بنت فيها سلسلة قديمة وسلسلة جديدة، سلسلة قديمة وسلسلة جديدة، وبالتالي سيكون هناك جزيء أو خليتين بنتين لهما نفس الخبر الوراثي. لاحظوا أن إذا قارنا بعد الانقسام خلية بنت خلية بنت، لاحظوا أن الخلية البنت الأولى أخذت جزيئة ADN بنت الأولى فيها سلسلة قديمة وسلسلة جديدة. الخلية البنت الثانية أخذت سلسلة قديمة وسلسلة جديدة. دونك إذا قارنا هاتين الخليتين البنتين من حيث كمية ADN، سنجد أن الكمية الأصلية اللي هي كانت Q بعد المضاعفة أصبحت 2Q، بعد الانقسام حصلت كل خلية بنت على كمية Q. إذا كمية عند الخليتين، كمية ADN عند الخليتين البنتين مساوية لكمية ADN عند الخلية الأم. هذا أولا، الملاحظة الأولى. ثانيا، الآن من حيث الكم، الآن من حيث تسلسل النكليوتيدات، هذه الطريقة النصف محافظة ضمنت لكل خلية بنت أن تحصل على نفس التسلسل الذي كان عند الخلية الأم. لاحظوا معي، A مرتبطة مع T C G T، T G C ثم A. لاحظوا هذا التسلسل هو نفسه، هذا التسلسل هو نفسه تسلسل عند الخلية الأم. نفس الشيء عند الخلية البنت الثانية، T تقابلها A G C و A، C G ثم T. لاحظوا هذا التسلسل هو هذا، هو نفس التسلسل. إذا تسلسل النيكليوتيدات عند الخلية الأم هو نفسه عند الخليتين البنتين. من حيث عدد الصبغيات، إذا رجعنا للانقسام الخلوي غير مباشر اللي شفناه من قبل، وجدنا عندنا الخلية الأم اللي كانت عندها 2 n تساوي 4، وجدنا عند خليتين بنتين نفس عدد الصبغيات. إذا عدد الصبغيات هو مساوي عند الخلية الأم يساوي نفس عدد صبغيات الخليتين البنتين. إذا حينما يتحقق الشرط الأول وكل هذا الشيء هذا بفضل طريقة مضاعفة، أولا مضاعفة، وثانيا الخاصية ديال المضاعفة هي نصف محافظة. طيب بتوفر هاتين الخاصيتين لاحظوا أن الخليتين البنتين كل واحدة اكتسبت نفس الشيء اللي كان عند الخلية الأم من حيث الكمية، من حيث التسلسل، ومن حيث عدد الصبغيات. وبتوفر هذه الثلاث شروط نقول أن الخبر الوراثي للخلية الأم هو نفسه يساوي نفسه الخبر الوراثي للخليتين، الخلية البنت الأولى هو نفس الخبر الوراثي للخلية البنت الثانية. دونك هذه الحالة، وهذا ما يجعلنا نقول أن الخبر أو أن الانقسام الخلوي غير المباشر هو انقسام محافظ. donc حينما توفرت هذه الخاصيات وجدنا أن الخبر الوراثي للخلية الأم بحال ديال البنت بحال ديال البنت الأخرى، وبالتالي نقول أن الخبر أو الانقسام الخلوي غير مباشر هو انقسام محافظ. علاش؟ لأن كيحافظ لنا على نفس الخبر. الوراثي. وشكون اللي خلاه يحافظ على نفس الخبر الوراثي؟ هو هاد الطريقة ديال المضاعفة ثم الطريقة ديال الانقسام. إذا هذه الطريقة اللي كتعمل بها الخلية على أن تجعل لكل من الخليتين البنتين والخلية الأم نفس الخبر الوراثي. donc الآن غندير واحد الخلاصة حصيلة لكل ما رأيناه. قلت غادي ندير واحد الخلاصة لما رأيناه. إذا سنأخذ خلية أم، ما تكتبش، ناخذ خلية أم قبل الانقسام. شنو المميزات ديال هاد الخلية هادي؟ donc غادي نعتبروا أن عندها واحد السلسلتين من ADN A T C G. donc غناخدو غير جوج ديال النيكليوتيدات باش ما نكثروش وناخدو. donc من حيث الكم، هاد الخلية لو وزننا l'ADN ديالها كنوجدو بأن كمية l'ADN كتساوي Q. إذا غادي نكتبو كمية ADN تساوي Q. من حيث عدد الصبغيات، donc هنا غادي نعتبرو أن ناخدو غير صبغي واحد، إذا واحد صبغي، donc ما غاديش ناخدو كتر. donc أو إلا بغيتو نديرو مثلا نديرو جوج ديال الصبغيات، عدد الصبغيات واحد صبغي، جوج غتجينا كثيرة شوية في الرسم. donc من حيث تسلسل النيكليوتيدات عندنا التسلسل A A A C تقابلها T G. donc هاد الخلية قبل ما تقسم، قبل ما تفكر أنها تنقسم، شنو غادي دير؟ donc أولا ستعمل على مضاعفة l'ADN. donc مضاعفة l'ADN، ماشي غير فقط مضاعفة l'ADN، ولكن مضاعفته بطريقة نصف محافظة. وقلنا المضاعفة هي، إذا بغينا نعرفوها، هي إنتاج نفس الكمية. إذا شنو غدير هاد الخلية؟ ستفصل هاتين السلسلتين A C T G، donc غتفرقهم باش تنتج لينا سلسلتين جديدتين. donc هنا غتولي عندنا T G ستنتج خلية سلسلتين جديدتين A C. donc الآن أصبحنا في مرحلة من مراحل الخلية، وبالضبط في نهاية الطور، اللي كنسموه طور السكون. donc سالات الخلية الانقسام ديالها. donc غادي نرجعو للتسميات من بعد. donc هنا شنو غادي يوقع في المرحلة التمهيدية؟ قلنا المرحلة التمهيدية أن هذه الخلية كتعمل على تجميع وتكثيف l'ADN. donc هذا غادي يتجمع، ستعمل على تكثيف خييطات l'ADN، فتتحول المادة الوراثية من خييطات مرتخية إلى خييطات متكاثفة. وهنا غتبان لنا كما قلنا ستظهر لنا بنية جديدة تسمى صبغية. donc هنا غيظهر عندنا واحد الصبغي في نهاية المرحلة التمهيدية. لاحظوا هذا الصبغي يتكون من صبيغي وصبيغي. لاحظوا في كل صبغي شنو كاين. donc هاد الخلية هادي، هاد جزيئات l'ADN تتكاثف وتشكل صبيغي، وجزيئات l'ADN البنت الثانية تتكاثف لتشكل الصبيغي الثاني، فيتكون لدينا بنية جديدة تسمى صبغي مضاعف. في المرحلة الموالية اللي هي المرحلة الانفصالية. نقزو المرحلة الاستوائية وندوزو المرحلة الانفصالية. قلنا في المرحلة الانفصالية هذا ما يسمى بالجزيء المركزي غينشطر، فغادي يعطينا جوج ديال الصبغيات أبناء، الصبغي الأول الصبغي الثاني. لاحظوا إلا تبعنا الصبغي الأول يحتوي على سلسلة قديمة وسلسلة جديدة، سلسلة قديمة وسلسلة جديدة. إذا هذه المرحلة الانفصالية. في المرحلة النهائية كل خلية بنت ستحصل على، بعد هجرة كل صبغي نحو أحد قطبي الخلية، غادي نحصلوا على جوج ديال الخلايا. donc هذا غادي يهاجر لهذا القطب وهذا غادي يهاجر لهذا القطب هذا. donc هنا غادي نحصلوا على جوج ديال الخليتين. donc الخلية الأولى غنلقاو فيها هذا الصبغي الابن، الخلية الثانية غنلقاو فيها نفس الصبغي الابن، فيه سلسلة قديمة. غادي نكبرو شوية هنا، نفرقو نبينو السلسلة القديمة، وهنا عندنا كذلك السلسلة القديمة في هذا الصبغي هذا مع السلسلة الجديدة. donc عندنا هنا T G وهنا عندنا A و C. هنا كانت عندنا T G والسلسلة الجديدة اللي هي A C. donc شنو كنلاحظوا الآن؟ إلا قارنا الخبر الوراثي ديال هذه الخلية مع الخبر الوراثي ديال هذه الخلية، donc كنلاحظوا بأن بهذه الطريقة هذه لقينا بأن، لاحظوا هنا إلا وزننا هاد جوج هو نفس الوزن، هاد الوزن اللي هنا هو اللي هنا، donc حققنا تساوي الكمية. من حيث العدد إلا حسبنا هذا واحد هذا واحد هذا واحد، donc حققنا تساوي العدد بين الخلايا الثلاث. ثم إلا شفنا تسلسل النيكليوتيدات A T C G A T C G A T C G، وبالتالي كنحققوا الخاصية الثالثة. donc هاد الخلية الأم، خليتين البنتين لهما نفس الخبر الوراثي، وهو ما يجعل كما قلنا الخبر الوراثي فهو.